السلام عليكم. في هاد ليكزارسيس غنحاولو نتعرفو على واحد الطريقة ديال المانيبيولاسيون ديال سوا لي كومبو بوكس ولا لي ليست. باغ اكزومبل الا عندي كومبو بوكس هكا نورمالمون بغيت نعمر هاد الكومبو بوكس في الشارجمون ديال لا فينيتر ديالي، يعني غنمشي كليك دروات وغنديرلو كومبو بوكس 1 بوين ايتمز بوين اد ونديفيني لا فالور اللي غناجوتي. باغ اكزومبل عندي كلافي كومبو بوكس عاوتاني بنفس الطريقة كومبو بوكس بوين ايتم بوين اد ونديرو لا دوزيام فالور. دونك هاد لا فالور اللي كنديرو هنايا هي ديك لو تكست اللي فيزيبل شنو كيبان. مي نورمالمون في لا سيليكسيون ديال الكومبو باغ اكزومبل الا مشيت كليكيت كلافي نورمالمون هذا هو لو تكست اللي كيتافيشا، ولكن الاغلبيه ملي كنسيليكسيوني شي اليمون ما كنبغيش نريكوبيري كلافي، حيت في لا ماجوريتي ديال لي كا هاد الكومبو كنعمروها ابارتير من لا باز دوني. سوبوزون انا كنعمرها ابارتير من لا طابل من طابل اللي سميتها باغ اكزومبل étudiant وهنا كنافيشي النون برينون ديالو. نورمالمون ملي غنسيليكسيوني شي اليمون ما عنديش غرض نريكوبيري النون ديال ليتيديون، عندي الغرض نريكوبيري ليدونتيفيون ديالو، حيت ماشي حيت باش هو شنو هي الحاجه اللي اونيك عند ديك ليتيديون. دونك حنا تعودنا ان الكومبو بوكس نعمروه هي بفالور وحده، هي فالور وحده. في العاده في الاغلبيه ملي غتدخلوا لي بروجي غتحسوا انه كومبو باغ اكزومبل هنايا عزلتي كلافي سيليكسيونا السيد كلافي، ما عندكش ما دير بكلافي، خصك ليدونتيفيون ديال كلافي في لا باز دوني هو اللي تريكوبيري الكلي ديال كلافي. كلافي باغ اكزومبل كاينه في لا طابل برودوي، لا طابل برودوي عندها ليدونتيفيون. نورمالمون الفاليو اللي خاصني نريكوبيري هي ليدونتيفيون ماشي لو تكست اللي كاين هنا. الا مشيت ريكوبيريت ليليمون سيليكسيوني نريكوبيري كلافي، ولا هادي كلافي هي شنو كيبان من اللي خاصني نريكوبيري هو اون اوتر فالور. يعني ديما في لي كومبو كيكون خصني نخدم في الحاله ملي كيكون عندي مع لا باز دوني بجوج ديال لي فالور، لو تكست اللي كيبان والفاليو اللي هي كاشي ديغيغ ديك لو تكست. يعني فالور بحال دابا انا سيليكسيونيت كلافي وكلافي عندها ريفيرونس ديالها هي ار 1 خصني ناخذ غير ريفيرونس ديالها ماشي لو نون ديال كلافي. انا سيليكسيونيت سوري خصني ناخذ الريفيرونس ديالها ناخذ ار 3 ماشي لو نون ماشي سوري ما سوري. اما الناس ما نبينلهمش ار 1 و ار 2 ار هو يبقى يعزل لي برودوي اون فونكسيون ار 1 ار 2 شي حاجه بحال هكا ماشي براتيك. داكشي علاش كنديرو الحاجه اللي كتبان هي تكست اللي غنبينو ليوتيليزاتور، ولكن ديغيغ اون فوا كي سيليكسيوني ديك لا فالور حنا كنخدمو بليدونتيفيون بالحاجه اللي اونيك ماشي بلو نون ديالها. دونك غنحاولوا نديرو مانيبيولاسيون كيفاش نقدروا نخدموا على هذا باستعمال جوج ديال لي فالور. غنرجعوا للشارجمون هنا. الا فيرميت هادي غنتابعوا ان بوين اد كتاخذ اون بارامتر ديالها ايتمز، بوين اد كتاخذ اون بارامتر ديالها لا فونكسيون اد كتاخذ اون بارامتر ديالها اوبجيكت. ملي كنقول اوبجي يعني بحال باش تاخذ اوبجي يعني برودوي تقدر تاخذ اون بارامتر برودوي ولا تاخذ فورنيسور ولا تاخذ شنو ما خدينا شنو ما نقدروا ندوزو لها لا فالور اللي بغينا. دونك ماشي لا بالضروره انني نعطيها باغ اكزومبل ماشي بالضروره نعطيها باغ اكزومبل يعني اون شين كاركتير. نقدر نعطيها كاريمون برودوي نكون انا صوبت لا كلاس برودوي عندها لي زانفورماسيون ديالها. دونك هنا غنحاول نمشي نصوب كمرحله الاولى غنحاول نمشي نصوب لا كلاس برودوي افون باش ندوزو لهذا باش نصوب لا كلاس برودوي. دي فوا كيكون دي فوا تيكون حنا ما محتاجينش نكريو انا ما محتاجش نكري كلاس، انا باغي جوست هذاك الكومبو يكون عنده دو فالور. يعني كان بامكاني نجي ندير هكا اد وندير هكا
ونعطيها اون بارامتر ياش نكون كرييت واحد لا كلاس سميتها برودوي بلي جيتكس ديالها بلي سيتكس ديالها وندوزهم اون بارامتر ديالها. دونك خصنا نديرو واحد سورت دو مانيبيولاسيون ديال ندوزو لها شي كلاس حنا ديجا صوبناه. مي في الحاله العاديه هو انه انا كنحتاج غير شي اوبجي كي سوبورت دو فالور، الفاليو اللي غتكون كاشي اللي ما يشوفهاش ليوتيليزاتور، وحاجه الثانيه هي تكست اللي غيبان. دونك غتكون عندي نقدر نمشي ندير بريفيت كلاس عاديه نسميها اليمون، يعني هذا هو اليمون ديال من ديال كومبو بوكس ديال. يعني دابا ملي كنقول اليمون راه كلاس يعني راه شنو فيه فيه راه بما كنكريي اوبجي دو تيب اليمون يعني كنكريي اوبجي. هاد اليمون نديرو فيها دو، حنا انتريسي دابا بدو فالور في هاد الحاله هادي. عندي لا بريفيت سترينغ فاليو ها هي اي private string text ها هو text. دونك عندنا دو فالور، لا فالور اللي هي كاشي، كل اليمون غيكون عندي في الكومبو غيكون عباره على اوبجي دو تيب هاد لا كلاس اليمون ياك. دونك هنا غنمشي نخليها نكتفي بهم هكا، هادو غنديرهم بوبليك باش نيفيتي في هاد المرحله نديرهم لي جيتكس ولي سيتكس ديالهم. عندي هنا بوبليك ها هي بوبليك باش نيفيتي ندير لي جيتكس ولي سيتكس ديالهم. دونك غندوز هنا غنكري اوبجي دو تيب اليمون، غنقول له اليمون E égale new élément. يعني هاد المرة في عاد ما نبقى نانسيري اون شين دو كاركتير ديريكتومون فاش في الكومبو غنانسيري اوبجي لان اليمون راه كلاس. نقول له E بوان تكست E بوان فاليو باغ اكزومبل كتساوي جوج ثلاثة باغ اكزومبل E بوان تكست كتساوي اون اوتر فالور. هاد او لان هاد لا فونكسيون ديجا عندها واحد ايفنس ارغ او، دونك انا نسمي او ال 1 هذا نسمي او ال 1 ولا نديرو او ال 1. ها هو التكست ديالها نقول له كلافي ها هي كلافي بوان فيرغول. دونك 3 خصها تكون كاشين د كاركتير لان الفاليو درناها على انها شين د كاركتير، بامكاني نديرها اونتي ولا نديرها شنو ما بغيت. دونك على حساب التيب ديالنا شنو درناها، الحل العام ديالها انشاء كاركتير عطيك التحكم افضل. دونك هنا غنقول له اد غنقول له او ال 1 يعني دابا شنو او ال 1 اوبجي. دونك غنديرو له نفس الحاجه، هاو غنكوبي هذا غنكريي اون اوتر اليمون. دابا ليليمون اللي كناجوتيه فيه بليزيور فالور، غنسمي او ال 2 الفاليو ديالو غنقول له 9 وهنا ندير له سوري. دونك غنمشي عاوتاني او ال 2 ها هو عاوتاني غنمشي ناجوتي او ال 2 غنقول له هكا او ال 2 ها هي هاهما تاجوطاو لي دو. غنشوفو دابا حنا في الشلوغ الملود شنو اوتوماتيكمون اجوتي دو زوبجي. غنشوف شنو يعطيني في ليكزيكسيون، واش غيبانو لي شنو بان لي ويندو فورم 1 بلس راه تما كاتب لي اليمون وحدها لادريس ديالو. فهاد الجهه كاتب اليمون وحدها لادريس، اليمون هي السميه د لا كلاس. علاش هو ملي غيجي افيشي هاد او ال 1 فين غيجي افيشيها parmi les éléments ديال هاد سيليكت ما يلقاش لا فونكسيون تو سترينغ. علاش؟ لان ملي كتجي تافيشي شي اوبجي تحطو سو فورما حيت هاد لي فالور اللي يحطو منها سو فورما شين كاركتير، باش يافيشيهم سو فورما اون شين كاركتير خاصو تكون عنده لا فونكسيون تو سترينغ. الا ما لقاش عنده كيقول لك اسيدي هذا راه اوبجي د لا كلاس فلانيه لادريس ميموار ديالو هو الحاجه الفلانيه، هادشي اللي كيدير. ولكن الا لقى عنده لا فونكسيون تو سترينغ شنو كيدير؟ كيعيط لها. شنو هو التكست اللي نورمالمون بغيتو تافيشي لي هنايا؟ انا باغي افيشي لي بغيتو افيشي لي باغ اكزومبل لو تكست. هنا في لا فونكسيون غنمشي نصوب لا فونكسيون تو سترينغ غنقول له بوبليك سترينغ باش يعاوننا. هادي راه غو ديفينيسيون ديال لا فونكسيون. علاش؟ لان لا فونكسيون تو سترينغ ديجا كاينه في لا كلاس مير. شكون هي لا كلاس مير ديال لي كلاس كاملين اللي كاينين؟ هي لا كلاس اوبجيكت. دونك هنا اوفررايد ها هي قلت نقول له تو سترينغ ها هو عطاها لي. غنمشي ندير له هنايا return كوا تكست.
يعني بحال اللي دابا كنقول له ملي تجي تافيشي ليليمون في الكومبو افيشي جوست لو تكست ديالو، كان بامكاني نديرو الفاليو حداه التكست ولا نديرو اللي بغيت. غنمشي اكزيكوتي. دونك هنا شنو المشكل اللي واقع؟ عطينا شي غير ما فيها باس، هادشي نشوفوه مجموعين. دونك souris la zone de la liste contient trop d'éléments. La zone de la liste contient trop d'éléments. غنوقف l'exécution نشوفوها trop d'éléments. Donc EL1 هي ajoutat, EL2 exécutez-nous. Fichier LED. ما اجوتينا شي trop d'éléments لان كناجوتيو جوست دو جوج ديال لي زيليمون. دونك هنايا out of memory exception عدد ديال لي زيليمون كانوا بزاف بسبب. دونك هنايا exécuter à nouveau. واحد هنا كنقول له او ال 1 هنا ندير له او ال 2 هذا راه لوبجي الثاني او ال 2 التكست ديالو كيساوي سوري. دونك هي داز كلافي سوري. نورمالمون دابا التكست اللي كيبان لي كنقول له الحاجه دابا هنا راه كيعيط لا فونكسيون تو سترينغ، داكشي اللي عطاتو لا فونكسيون تو سترينغ هو اللي كيافيشيه. يعني الا مشيت هنا ودرت باغ اكزومبل افيشي لي فاليو حداها هكا دو بوين حداها تكست، يعني شنو غيولي افيشي؟ افيشي لا فالور. المهم على حسب الحالات، على حسب شنو ليكزارسيس اللي عندنا. دونك هكا غيافيشي لي اش؟ غيافيشي لي الفاليو دو بوين حداها. واخا دونك غنفهم عادة كنافيشيو غير جوست شكون؟ غير لو تكست اللي بغينا، هاهو التكست هو اللي كيكون كيتافيشا. غنمشيو غنصوبو واحد البوطون هنايا، واحد البوطون غنديرو بوطون هنا ها هو. انا بغيت هنا كيف نكليكي على هذا نافيشي لو تكست سيليكسيون. غندير له ديك لافيشاج ديال لو تكست، ندير هنايا التكست ديالو نسميه تكست، نسميه تكست ها هو. بغيت اون فوا نكليكي على هذا يافيشي لي هنا اون زون دو في واحد الكومبو في واحد زون دو تكست. غنديرو هنا تكست بوكس ها هو لو تكست اللي سيليكسيوني في ديك الكومبو بوكس. هاهو عندي هنا لو تكست اللي سيليكسيوني، نكليكي على البوطون هذا. هنا طريقه لو تكست عادي، لو تكست نقد نبني على لو تكست اللي كيتافيشا كاع، نكون بعيد على لوبجي، ما نقد ما نديرش لوبجي. ديك التكست اللي مسيليكسيوني فين في الكومبو بوكس نافيشيه مباشره. غنقول له تكست بوكس 1 بوين تكست بوكس 1 بوين تكست، تكست بوكس 1 بوين تكست reçoit combo box 1 بوين تكست. يعني لو تكست اللي كاين في الكومبو بوكس، لو تكست اللي كاين في الكومبو بوكس هو الكتابه اللي مسيليكسيونيه. يعني غتبقى الطريقه باش نريكوبيري ديك لا فالور اللي مسيليكسيونيا بنفس الطريقه، نسيليكسيوني كلافي تكست سوري تكست وحنا ماشي، يعني نفس الحاجه. غنوقف ليكزيكسيون فورم. غنحاول ندير دابا اون اوتر زون دو تكست، تكست بوكس واحد اخر ها هو تكست بوكس واحد اخر، وهنا عندي بوطون ها هو بوطون، وهنا غنكتب في البوطون فاليو. ما بغيتش نريكوبيري لو تكست، بغيت نريكوبيري لا فالور ديال ديك ليليمون لي سيليكسيون.
يعني ديما لا فالور كتكون هي ديك لو شون اللي اونيك في الميموار. دونك هنايا لان اغلبيه الكومونيكاسيون ما بين لي طاب في لا باز دوني كنخدموا بهاد ليدونتيفيون، كتكون افضل يعني في لي بروجي ديما كتخدم بهاد الطريقه هادي. غنمشي نكليكي على فاليو، غنقول له اول حاجه غنقول له انا عارف انه لي زيليمون اللي عندي لي زيليمون ديجا حنا عندنا لا كلاس هنا اليمون ها هي. غنقول له اليمون، غنقول له اس او زعما سيليكتد اليمون ايكال ا كومبو بوكس 1 بوين راه هي نقول له سيليكتد ايتم. واخا قلت له عطيني اسيدي ليليمون لي سيليكسيوني. دابا ليليمون دو سيليكسيون شنو كترجع لي؟ هذه كترجع لي اوبجيكت، ولكن هذا اوبجيكت وهذا اليمون. انا عارف ان هذاك لوبجي هو عباره على اليمون. دونك هنا غنمشي نديرو ميكانيزم دو بريسيزيون دو تيب حيت عارف. دونك هنايا بحال اللي كنقول له هذاك ليليمون اللي سيليكسيونيه راه عباره على اليمون. دونك دابا اس او شكون هو لوبجي اللي سيليكسيوني، ولكن ميمكنليش نافيكتا اوبجيكت الاليمون باش كنحدد له، حيت انا عارف بيدي لما كنتش حطيتهم بيدي هنايا ها هو او ال 1 و ال 2 هما لي زيليمون ميمكنليش ندير هادي. اي ابخي غنقول له text box 2 point text égal à se point ياش نقول له عطيني لا فالور ديال هذاك ليليمون. نقد ناخذ لي بغيت، مي حنا في هاد الحاله باغيين الفالور، بمعنى الا سيليكسيونيت كلافي عطيني 3، الا سيليكسيونيت سوري عطيني 9. اكزيكوتيو نسيليكسيوني كلافي فاليو 3، نسيليكسيوني سوري يعطيني 9.